Static electricity. It starts moving to the step. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم جايب لكم موضوع مهم عن شركة Supercell. راح تفتح لعبة جديدة بشهر العاشر تقريبا من سنة 2016، لعبة استراتيجية وبيها شي حلو وغريب، أول ما تسوي لعبة ما بيها أرباح وما راح تربح منها الشركة، يمكن راح تخسر ما راح تربح، لأن هاي اللعبة ما راح تقدر تحطها كارت Google Play ولا هاي، راح تصير لعبة ترفيهية فقط، بس تقدر يجوز نوصل عالمية أو على العراق، لأن ماكو كارتات، مو مثل Clash Royale ما تقدر، صارت شلون كلاش جواهر مو Clash Royale، توصل مستوى 9 10 ما تقدر لا تفتح story لا هاي إلا تشتري كارتات. و Clash of Clan تطويرات من توصل هناك إلا تشتري كارتات إلا تطور. هاي اللعبة راح تصير ترفيهية، إن شاء الله تكون حلوة، بس إن شاء الله تعجبنا، تطلع لعبة حلوة وخوش، خوش لعبة، مو شي مجانية راح تطلع مو حلوة. بس أنا ما عندي شي أقول لكم وياه بعد، بس هذا الموضوع حبيت أقول لكم وياه وأشارككم وياه لأن هو مهم. وهنا وصلنا نهاية المقطع، لا تنسى أن تدوسلنا لايك واشتراك وتشوف المقاطع القديمة. مع السلامة.